مسحي لي ماما. مشيت نمسح ليا ما لقيت ما نمسح، كنقيسها كتغوت البنت طيبة حالتها ساطا. البنيته ما قاداش تجمع رجليها. قالت لي ماما راه بابا بالصبيع ديالو بالدفال اش دار ليا واش دار ليا. التعامل ديالو فقيد الجامع، تسبيح في اليد وقال الله وقال الرسول. حاجه، شنو انت متزوجه؟ اه متزوجه. شنو المشكل عندك اختي؟ المشكل اللي عندي مع الزوج ديالي. شحال في العمر ديالو؟ المهم انا كبر منه بعامين. هذا شنو كيشتغل؟ فاش خدام تقريبا؟ خدام في واحد الشركة ديال المواد الغذائيه. عندك مع شي وليدات؟ عندي مع بنيته عندها دابا 5 سنين و5 شهور. شنو المشكل اللي وقع؟ المشكل اللي واقع لي مع السيد، انا تزوجت به عن حب، هو تزوج بيا عن حب. فين بلاصة سكنتو بعدا؟ ساكنين في المحمدية هنا في معليش، مدينة المحمديه. في المحمديه، مدينة المحمديه. اللي وقع لهذا السيد هذا كان كيهز لي البنيته وهي باقا bébé صغيرة وكيخرجها ليا. شحال كانت تقريبا كان في عمرها باش كان كيخرج؟ هذاك العام الا الله كملت العام. من قبل كان كيخرجها ويجيبها لي طايبه، ما كنتش كندي ونجيب، كنقول غير les couches ما يمكنلكش، ما عرفت يعني عادي غير les couches les couches. والبنيته حتى كتكبر والسيدة ديما تجيني طايبه. واحد النهار نقول له فلان، قال لي نعم. قلت له علاش هاد البنيته ديما كتجيبها لي طايبه؟ قال لي كنحاول نمشيها في الارض، او البنت زعما كتمشى شي مسافة كثيرة باش كيفاش عرفتي فين تقلبتيها ولا شنو؟ هاني جايك الهضرة باش تفهمني مزيان. وانا نقول ليه هاد البنيته ديما كتجيبها لي طايبه، مالها ياك لاباس؟ قال لي كنمشيها على رجيلاتها، كنعلمها تمشى. قلت له البنيته ما مكملاش ساعة ما تعلمها تمشى، الله يهديك راه كتغصبها مسكينه باقا صغيرة زعما تهرس فيها شي عظم ولا. كيبقى يضحك ها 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 ها. المهم كما العادة كما العاده، هو كل ما يجي في العشية يخرجها ضروري من الخدمه، غير يجي يخرجها، الله يجعله كل البرد ما عندوش مشكل يخرج البنت. الوقت كيفاش كيخرجها؟ هذاك 6 هكا، 6 هكا، 6:30. المهم ضروري يخرجها، خصو يدوش ياكل يخرج البنت ويخرج، كيقول لك طالعه لدارنا. وشحال ديال الوقت تقريبا باش كيبقى معاها؟ كيبقى معاه بالسوايع حتى كنولي انا مشوشة كنصوني عليه ما كيجاوبنيش، كنطلع لدارهم. واحد المرة طلعت حتى لدارهم نقلب عليه ما لقيتوش في دارهم. ولكن اختي سمحي لي نسولك ديك الساعه، واش انت واش ما معكش في الدار هو ولا شنو ولا؟ معايا في الدار، معايا في الدار. يعني كنقول لبنيته يمكن عزيزه عليه بزاف، ما كنشري لها وديك الشيء، كنقول لها بنتو يمكن لكش تشك في بنادم ومعايش معاك في الدار، ما يمكنش. وكتبغي وكتقول كيبغيني وكنبغيه، ما يمكنش نشك فيه اصلا. المهم البنيته بحال كتكبر نفس ال système، انا ما يمكنليش نشك فيه. والبنيته كتجي طايبه. واحد النهار البنيته كتقول لي ماما ديدي بابا بابا، ما كتعرفش البنيته تهضر الا الله، كتقول لك بابا ديدي. او كيفاش بابا ديدي؟ قلت له اجي مال البنت طيبتيها وقيت بهاد les couches كتبقى هزها النهار كله كطيبها؟ قال لي وما نعرف. والبنت طايبه ما فيها ما يتشاف، غسلنا لها بالصابون ولبسنا ليها وما كاين باس. المهم حتى كملت العام وكملت العامين ونفس الديكور. البنت حيت لها les couches دارت 3 سنين قل 3 شهور بالضبط، حيت لها les couches، حيت لها رضعت دقه وحده. ورغم ذلك كنلقاها طايبه وكنقول ما نشكش، وكنقول ما نشكش، راه يقدر يكون غير كواليط ولا شي حاجه، ما يمكنلكش تشك في بنادم لما شتيش بعينيك. واحد النهار البنيته كانت في المدرسه، مشيت انا كندفع السيفيات على حسب الخدمة ménage شنو ما كان، المهم غير نتعاونوا، ما بقاش جالسة في الدار كنضيع الوقت مع البنيته، صافي غندخلها المدرسة ما عنديش نبقى جالسه. المهم دخلت البنيته للمدرسة وهاديك العشية داز من موراها طلعها للدار. كنا ساكنين الفوق، خارجه من المحمدية من داك ال passage الفوق، مشروع جديد لا تسمع به. المهم هي هذيك خارجه وانا كنشوف الساعة بلي مشى الحال على البنت، كنقول ماشي مشكل، كيبقاو يتسناوني حتى كندي بنتي. وطاحت لي في دماغي ال train، قلت غا هزها باباها وطلعها للدار صافي ما كاين باس. وهكا قلبي ما كانش مطمئن، ما عرفت شي حاجة ما عرفت زعزعتني في قلبي، ما فهمتش. بقيت كنزرب نزرب، مشيت للدار كنلقى البنيته كتبكي من الزنقة وحلقها مطلوق في الشرجم كتبكي. مالك بنتي ضربك؟ قالت لي لا طاحت وهادي وهادي. ما علينا، مشيت كنزول سبرديلتها والسريول ديالها والمسائل ديالها. المهم كنحيد ليها نقي لها باش غدا تصبح عاوتاني بالسريول ديال القطن، لبس فوق منه سروال ديال الجين. وانا القلبه طايبه حالتها، قلت الله يا بنيتي سروال الجين طيبك بنيتي وساكته. قالت لي لا ماما راه ماشي السروال ديال الجين، قالت لي راه بابا بصبعو كيدير الدفال واشنو دار لي واشنو دار لي. هكا البنيته كتهضر على 3 سنين وشي حاجه، قلت لك البنيته كدوي بجنابها. هي شحال في عمرها دابا؟ دابا عندها 5 سنين و5 شهور. هي هذيك عيط له فلان فلان فلان، قال لي نعم ياك لاباس؟ قلت له اجي، قال لي نعم. قلت له اسمع البنيته شنو كتقول؟ قلت له شنو درتي وفعلتي؟ لا ما كنسبقش الاحداث كما كيقولوا. قلت له اسمع بنتك شنو كتقول؟ قالت ليه بابا درتي لي ودرتي لي ودرتي لي. انا الا درت لها شي حاجة الله يعطيني قصيده، ولا درت لها شي حاجة انا بغيت ربي ينزل عليا الشتات. قلت له المهم لا بغيتي تضحى حزم حدايا وتضحى. انت شكيتي في شي حاجة؟ المهم صافي، ملي قالت لي البنت هكا قلت له دابا نديوها للطبيب. قال لي واخا نديوها للطبيب. بقى كيدورني في اش غنقول لك جميع المناطق داني ليهم، كيتسارى بيا في الليل وهاد الشيك في يدو. واش كاين شي طبيب كيهز في المثال قلبك البنيته بالشيك وانت ما حاط حتى ريال في البنكه اللي جديتي كتصرفو تخسرو. المهم تسارى بيا تاعي وردني للدار، يبوس ليا في يديا وفي راسي ويعنق ويرغب ولا ما نعاودهاش. يعني اعترف لك؟ شوف، هاد كلمة ما نعاودهاش قالها مرة واحده، ما نعاودهاش. قلت له ها انت قلتي ما نعاودهاش. قال لي لا ما قلتش، انت ما بقيتيش تسمعي. ردني انا عاوتاني غلطانه، قلنا ما كاين باس. صافي تخاصمنا ولينا تصالحنا. هبطت سكنت معاه في حي الناصر، سكننا في حي الناصر. نفس الديكور عاوتاني، خرجها دار واحد البليصه، وديك البليصه وراتها ليا في الزنقه. انا عمرها ما طاحت لي ببالي ديك البلاصة باللي يقدروا الناس يدخلوا ليها اصلا. قالت لي هنا فين دخلني وهنا فين وها فين، ودار لي ماما الكرتونه وها شنو بالصبيع وبالدفال. استغفر الله، اسمح لي. في حي الناصر واحد العشية عاوتاني هزها وخرجها، مشاو وبقيت عليه ما تخرجهاش ما تخرجهاش. كيقول لك بنتي واش ما نخرجهاش، واش ما عنديش الحق، واش. المهم كيتهز. قلت له صافي بنتك خرجها، ولكن تجي بنتي انا في دماغي راه غنقلبها. هادشي انا دايرة في دماغي بلي بنتي غنقلبها. قلبتها لقيتها طايبه، ولكن قالت لي ماما ما دار ليا والو. بحال في العيد الاضحى ديال ماشي هذا العام، هذا العام اللي قبل منه. المهم الجمعة انا السيد كنت بعدت منه، تفارقت معاه، كنت كاريه بيت. المهم كاريه بريطمه صغيرة، جالس مع الوالد ديالي وجوج ديال خوتي دراري واحد الاخت ديالي هي هذيك. قال لي بنتي راه العواشر هادي والعيد غادي ندي الحفيده ديالي نديها لجده يشوفها وجداتها. قلت له واخا ما كاين باس ديها، ولكن من يدك اللي يديهم تترضى ليا، ما تخليهاش تما ولا تخرج للزنقه ولا راك عارف. قال لي صافي، حيت ورا الخبر في راسو. قال لي واخا. المهم السيد مشى داها، رغم ذلك انا ما مرتاحاش حيت عارفه شنو بنتي شنو داز عليها، ما مرتاحاش. قال لي واخا المهم ما تخافيش عليها راه معايا. الوالد ديالي فاش هبط عند شيخي خرج هو وياه للقهوة، مشاو يتقهواو كما رجال عاديين في العواشر خارجين للقهوة. البنيته بقات في الدار. اجي انت يا باباها خرجها، شري لها مونيكا وتقدى لها التخربيق وسير قضي فيها شنو غتقضي عاوتاني كما العادة، وردها بلي ما كاين والو. فاش طلعها لي في العشية فايته المغرب، طلعها لي للدار، البنيته ما قاداش تجمع رجليها. كنقول لها مالك يا بنتي، وراه جابها لي هو للدار دافعه في الكروسه مع الوالد ديالي. بنتي كانت معكازه ما كتبغيش تمشي لها على رجلها واخا كبيرة. ما علينا، فاش دخلها لي للدار ماما كتقول لي ماما pipi ماما pipi. قلت لها تسنى يا بنتي مالكي. البنيته ما قدرتش تسنى ديك الدقيقة ديال ندخلها للطواليت، دارت كلشي في سروالها. ملي قلبت البنيته وحيت لها داك الحوايج وكنمسح ليها ونقلب، لقيتها ماشي طايبه، شي حاجة اكثر من الطياب، بقى غير شوية وداك الشيء راه يتقطع ولا ما نعرف، داك الشيء راه طيب بزاف. ما فهمتش انا هذا واش بنادم ولا الله اعلم. المهم هي هذيك، قلت لها مالك يا بنتي؟ قالت لي ماما راه بابا بالصبيع ديالو بالدفال اش دار ليا واش دار ليا. صافي زيت بنتي داك الساعات للطبيب، ما بغاوش يقلبوها لي، قال لك خص البوليس. مشيت درت شكاية عند البوليس. ملي درت شكاية عند البوليس قال لك واخا، حيت وقع لي هذاك الشيء الجمعة ديتها ما دار والو. درت اين مقاطعه، اين commissariat؟ ديال ال parc. ديال ال parc. ديال ال parc. وهي هذيك فاش درت تما شكاية، قال لك واحد السيد اصلا عنده شكاية اخرى وزدتيه شكاية على شكاية. ما عرفتش ندير في داك الشيء، انا ما فهمت والو حيت ما قارياش ما فاهماش ما عارفاش. المهم درت شكاية بحالي بحال عباد الله، درتها الجمعة السبت البنيته طيبة حالتها، الحد بدات كتبرا. طلع حتى لواحد الطبيب نعتو ليا في كازا ديال الاطفال، قلبها واحد سينيغالي. قال لي المهم شرح لي السيد اللي معاه حيت هو كيهضر بالسينيغاليه ما فهمتوش. قال لي البنيته مقيوسه، غير خص الطبيب الشرعي ياكد ليك، خص الطبيب الشرعي ياكد لك. الطبيب الشرعي ما كاينش اللي غياكد ليا. بقيت سالت باقي ما لقيتيش. مشيت خليت سالت اثنين مشاو معايا البوليس. قلباتها قالت لي وانا ما نقدر نقول لك والو، انت اصلا تعطلتي بها والبنت ما فيها والو. عادي يعطيني الشهادة الطبية بلي ما فيها والو، ولكن داكشي اللي صورت انا بتليفوني واللي شافت عيني واللي شافوا الناس اللي معايا ماشي هو هذا اللي شافت الطبيبة اللي مشات تقلبها. نفس التقليبه الاولى نفس التقليبه الثانية كيقول لك ما عندها والو، حيت كيتعطلوا بيا، خصهم يبادروا بيا. الا بغاو هاد البنت تدير الحق ديالها خصهم يبادروا بيا. هو ملي مشيت المهم جات الجلسة، وفوقاش جات الجلسة راه على شهور عاد باش عيطوا لي البوليس. وانا انت ملي درت داك الشكاية.